السلام عليكم، أزول فلاون. Voilà، رانا امام السفارة الالمانية هنا في مدينة باريس، وعلى بالكم واش من السبه رانا هنا. غدوه ان شاء الله رئيسه المانية انجيلا ميركل اللي قرات مع ولد عباس راهي جاية البلاد باه الدعم وتساند ديكتاتوريه تاع مافيا تاع 40 سراق وديكتاتوري تاع بوتفليقه، اللي على بالكم باللي هو السراق، وعلى بالكم باللي مجلس الجزائري محاسبه تاع 8 اوت 1983 قال باللي سرق 6 ملاير سنتيم من 66 حتى 78، هو يسرق في الجزائر كما كان وزير الخارجيه. هذا يسموه سي عبد العزيز بوتفليقه، فخامة عبد العزيز بوتفليقه. على هذا الشيء رانا ضد هذا الزيارة تاع ميركل البلاد، parce que ما راناش باغيين نعيشوا في ديكتاتوريه حياتنا كامله. وراكم تشوفوا باللي المستقبل تاع الشبيبة الجزائري يا راه ضايع وراهم يموتوا في البحر، وما راناش باغيين باللي الالمان ولا الامريكان ولا فرنسا ولا الانجليز ولا الصين ولا الروس يدعموا في هذه الديكتاتوريه. Donc غدوه ان شاء الله تصيبوني في البلاد ان شاء الله. على بالكم انا نهضر في باريس، نهضر في نيويورك، نهضر في جنيف، ونهضر فاني في دواري وفي بلادي. على هذا الشيء غدوه ان شاء الله مرحبا بكم، وان شاء الله نتمنوا الخير البلاد. ودروك نديروا واحد وقفه سلمية حضارية قانونية بالرخصه، وغدوه ان شاء الله j'espère باللي ال message الرسالة تاعنا تفوت. Voilà، donc رضا بتفهم الرئيس فخامته عبد العزيز بوتفليقه هو اللي سرق 6 ملاير سنتيم كما كان وزير الخارجية في الجزائر بين 1966 و 1978. Voilà، فخامته راح نجيبوه. Voilà، بسم الله. Voilà، كما راكم تشوفوا فخامته هو حاضر وهنايا معنا في فرنسا، واليوم راه معنا ضد السفارة تاع المانيا ان شاء الله. ونقربوا، بسم الله، تفضلوا بشوية بشوية على فخامته، بشوية. Voilà، على بالكم باللي هذا هو الكادر تاع الرئيس تاعنا، نحترموه même لو كان هو ديكتاتوري. وعلى بالكم باللي كان شوية مشتاق، كان مخلوع شويه، ما كانش ياكل الخبز كما كان في اوجده. على هذا الشيء كما كان وزير الخارجية بدا يسرق. واش دار؟ كتب كاع السفارات الجزائرية في العالم كامل وقال لهم باللي كي تشوفوا باللي دراهم راهم زيادة في الميزانية تاع السفارة او في الصين او في الروس او في باريس او في تونس او في ليبيا او في اندونيسيا، هذوك الدراهم زيادة ارسلوهم لي في واحد compte اللي عندي انايا فخامته عبد العزيز بوتفليقه في سويسرا. ومن 66 هو يسرق في الدراهم تاع الشهداء ربي يرحمهم، الدراهم تاع الشعب الجزائري كامل. يعني هذه المافيا تاع 40 سراق راهي مبنية على هذا الانسان اللي سرق. ماشي انا راني نقول، بالك تقولوا بلي نكاز رشيد راه يقول، لا لا لا، المجلس المحاسبة الجزائري هو اللي قال، وتقراوها بعينيكم، تقراوها بعينيكم. C'est l'arrêt de la Cour des comptes à l'encontre monsieur عبد العزيز بوتفليقه. هذه جريدة رسمية تاع la mafia تاع 40 سراق يسموها المجاهد، وهي كتبتها وقتاش كتبتها؟ راكم تشوفوا بعينيكم le 9 اوت 83، والقرار تاع المجلس المحاسبة الجزائري تاع le 8 اوت، يعني 8 اوت 1983. يعني هذا الانسان اللي راه يحكم في البلاد هذه العهده الرابعه، اللي بغى يدير العهده الخامسه، سراق. راكم تسمعوا ولا لا؟ ديكتاتوري وسراق. هل 40 مليون جزائريين راهم باغيين يعطوا الصوت تاعو ويديروا الثقة واحد الانسان اللي راه يسرق الجزائر من 1966؟ انايا كمواطن جزائري هذه حاجة غير مقبوله. On peut pas accepter qu'un dictateur qui a volé l'Algérie depuis 1966, avec la preuve de l'arrêt de la Cour des comptes algérienne du 8 août 1983, publié dans le journal de la mafia des 40 voleurs le 9 août 1983. Comment peut-on voter pour un individu qui, depuis 1966, est en train de voler et de salir le drapeau algérien que vous voyez ici et pour lequel 1,5 million de martyrs sont morts؟ على هذا الشيء هادو الناس اللي بغاو يديروا هذا الرئيس باه يولي الرئيس مع هذه العهده الخمسه، لازم يفهموا باللي نكشفوهم في العالم كامل في 195 دوله. هذه. نقطة لازم يدخلوها مليح في راس تاعهم. وعلى بالكم انايا ما نخاف لا من الحبس لا من الموت، انا كلمة الحق نقولها، والحمد لله عندنا مناضلين توعنا بارك الله فيهم في العالم وفي الجزائر ايضا، ما يحبوش باللي الجزائر يحكموها سراقين والديكتاتوريين. وراكم تشوفوا باللي عندنا خونا مرزوق تواتي مسكين دخلوا الحبس 7 سنين على جال interview، يعني دار interview مسكين في فيسبوك ودخلوه 7 سنين. وهذا السراق اللي راه تحت الحماية تاع فرنسا سرق 6 ملاير سنتيم ومازال راه يحكم في الجزائر. وكي صرات الازمة تاع الكوليرا واش دار؟ هرب من الجزائر، الهربة تسلك، راح يداوي روحه في سويسرا. والشعب الجزائري كان يموت من الكوليرا، وسمعتوا باللي في 5 ولايات الشعب الجزائري مات، وهذا هرب. وواحد اللي هرب يعني باللي هذا حركي، فهمتوني ولا لا؟ في اي بلاد واحد يهرب في الوقت الازمة يعني ما يستاهلش ما يحكم الجزائر. وهذو الناس راهم يدعموا فيه كيما هذه الرئيسة تاع الالمان ميركل، ما قبلوهاش في الجزائر، وما قبلوش باللي ديكتاتوري تحت الحماية فرنسية، يعني بالانجليزية under French protection، ما قبلوش باللي فرنسا تستعمرنا اليوم في 2018 ولا 2019. على هذا الشيء اي واحد، اي حاكم اجنبي اللي يجي البلاد باه يدعم ولا يساند هذا ديكتاتوري، وهذه ديكتاتوريه ومافيا تاع 40 سراق، ما قبلوهاش، ما قبلوهاش وما قبلوهاش، وديروا واش تبغوا. واللي راهم يقولوا parce que على بالكم كاين بزاف شياتين في البلاد راهم خايفين، راهم يديروا كيما هاك راهم يديروا. هذا القرار ماشي تاعي، هذا القرار اللي قال باللي عبد العزيز بوتفليقه السراق قرار تاع المجلس محاسبه جزائري في 8 اوت 1983. هذا القرار خرج في جريدة رسمية تاع مافيا تاع 40 سراق، يعني ما تقدروش يعني تذبحوها ولا تقلعوها. C'est une décision de la Cour des comptes algérienne qui a démontré, preuve à l'appui, que ce président qui souhaite postuler pour un 5e mandat est un voleur international. على بالكم باللي انسان اللي سرق دراهم تاع الشعب هو عنده مسؤولية تاع وزير تاع شؤون الخارجية، هذه حاجة غير مقبولة. راكم تشوفوا الكادر تاعو كي ولا، وعلى بالكم باللي اليوم نديروا واحد كادر، بصح غدوه ان شاء الله نديروا 10، ومن بعد نديروا 100، ومن بعد نديروا 1000، ونبهدلوا هذه المافيا تاع 40 سراق، ونبهدلوا هذا ديكتاتوري اللي راح يدخل الحبس انسان مواطن جزائري اللي دار interview في la page تاعو فيسبوك ويسموه مرزوق تواتي. ديكتاتوريه ما نقبلوهاش، ما نقبلوهاش. ماتوا 1.5 مليون شهيد، ماشي باه اليوم في 2018 40 مليون جزائريين يعيشوا في ديكتاتوريه. على هذا الشيء الزيارة تاع ميركل اللي بغا يديروها بكره ان شاء الله ما نقبلوهاش. السلام عليكم، واش راك خويا؟ لاباس بخير؟ الحمد لله، الله يهديك خويا، مرحبا بك. ما نقبلوهاش، voilà، ما نقبلوش ما ياكل البلاد. voilà، ديروا 1000 كادر كيما هكاك ونبهدلوا هذه la mafia تاع 40 سراق اللي ولات تستعمر في الشعب الجزائري، اللي ولات تعطي الاوامر باه يضربوا المواطنين الجزائريين وباه يدخلوا مواطنين جزائريين في الحبس. وعلى بالكم بلي هذه الديكتاتوريه بنا 81 حبس في الجزائر، واليوم في الجزائر كاين 60,000 جزائريين راهم يدخلون في الحبس. واحد سرق ايفون، واحد قال كلمة ضد هذا الرئيس الديكتاتوري، واحد قال كلمة ضد واحد مسؤول ولا والي. ماناش باغيين بلي الجزائر تولي ديكتاتوريه. Et ce voleur qui a volé 6 milliards de centimes à l'Algérie, nous ne voulons pas qu'il puisse postuler un nouveau mandat. باه تفهموا مليح، باه تفهموا مليح. هذا الانسان بغى يترشح، الله يسهل عليه، parce que الدستور يساعدو باه يترشح، ولكن كمترشح حنايا نديرو فيه التير ونبهدلوه بالطريقة قانونية، بالطريقة حضارية، وبالطريقه ديمقراطية وسلميه. بغيت تترشح يا سي عبد العزيز بوتفليقه، اترشح، ولكن نبهدلوك في العالم كامل، والعالم كامل يسمع بيك باللي انت يا ديكتاتوري وانت يا سراق، وبالدليل بالدليل وبالدليل. بالجريده الرسمية المجاهد تاع 8 اوت 1983. اترشح بصح نكشفوك، اترشح بصح نديرو فيك ال tir بطريقة سلمية قانونية حضارية وديمقراطيه. واش رايك خويا عزيز كي تشوف باللي، عليكم السلام، كي تشوف باللي واحد ديكتاتوري بغى يترشح يدير عهده الخامسة هو سراق؟ On est pas d'accord، ما كاش منها هديه وما قابلين. وشعب الجزائري 4 مليون اللي راهم داخل الوطن وخارج الوطن كلهم راهم ضد العهده الخمسة. هذه لازم يجيبونا les jeunes وشبيبه la jeunesse اللي راهم هنا في اوروبا، مثقفين وقاريين وفاهمين ويعرفوا كيفاش يديريجيو البلاد، وحنا on est d'accord معاهم ان شاء الله. والعهده هذه الخمسة on est pas d'accord. ان شاء الله. واش رايك باللي راك تشوف باللي رئيسه المانية؟ انا راني جاي من برشلونة. الله يعطيك الصحه. ومن ليون وراني جيت لهنا لباريس. Bienvenido، والله مرحبا بك. الله يسلمك، الله يسلمك. والله بارك. راني جاي من برشلونة. يعطيك الصحه. وحبست في ليون عند la famille، وراني كي على بالي بلي كان اليوم واسمه هنايا راني جيت. والله مرحبا بك، ça fait plaisir خويا. الله يسلمك. كي تشوف باللي هذه انجيلا ميركل اللي قرات entre guillemets مع ولد عباس اللي راه كذب علينا اليوم نهار، راهي رايحة غدوه ان شاء الله البلاد باه تساند هذه الديكتاتوريه، كيفاش؟ واش رايك كي تشوف كيما هكا؟ هذه هي البلاد، البلاد راهم يسيروا فيها هذوما الحكام وما راناش معاهم d'accord. الله يعطيك الصحة، وكون معنا خويا، بارك الله فيك، ça fait plaisir خويا. الله يسلمك خويا. عايشك. سي فريد، السلام عليكم. السلام عليكم. واش رايك تشوف باللي انجيلا ميركل ما شاء الله عندها مستوى ومعروفة ويحترموها في العالم كامل، راهي جاية البلاد باه تساند هذه الديكتاتوريه والمافيا تاع 40 سراق، واش رايك خويا؟ هما رشيد راهم يوجدوا، راهم يبريبارو باش sinon فهمت، راهم يبريبارو. وهي ثاني رشيد ماشي برك راح باش تساندهم، راح ثاني باش على بالك باش تدي تاع الشعب، تدي الرزق تاعنا تاع الجزائريين الشعب، فهمت كيفاه؟ تدي حقهم، تدي فهمت voilà الثروات تاعنا ما بيهمش رشيد ثاني. هذه باش تكون على بالك يبروفيتو، هم يبروفيتو كاع، جات تاع فرنسا après جات تاع الالمان، فهمت كيفاه؟ وهذه هي بحاجة باينة ماهيش فهمت. دوك راك تشوف رشيد في العالم كاع، دوك الناس ولات كاع الرياس كاع تشوف فيهم يروحوا باش يلايموا يجيبوا باش يعيشوا الشعب تاعهم، باش يافونسوا البلاد تاعهم. راك تشوف كاع البلدان راهم يتقدموا، فهمت؟ غير حنايا رانا حابسين، حنا حابسين parce que فرنسا الجزائر حابة تقعد هكذا، ما هي حابة باش تافونسي، ما هي حابة، ماذا بها هي تقعد هكذا باش يلقاو روحهم، باش هما يتحكموا، باش فهمت كيفاه؟ هذه هي، ان شاء الله ربي يجيب الخير وخلاص. هذا ما ان شاء الله. يعطيك الصحة سي فريد. سي محمد، السلام عليكم. ازول، alors واش رايك انت فادي كي راك تشوف بلي ميركل راهي جاية البلاد وتخمس مع ذو السراقين la mafia تاعنا، وعادي حاجة عادية، والمسكين الشعب تاعنا راه يموت في البحر وما عنده لا مستقبل لا والو، واش رايك انت؟ خويا بالنسبة، السلام عليكم، بالنسبة ل 40 مليون جزائري، حنا كاولاد شهداء ولاد مجاهدين رانا عايشين هنا في فرنسا، حنا ما قابلينش هذا الشيء، ما قابلينش هذا السراق هذا اللي mort-vivant ما على بالناش كاع وين راه، وما قابلينش الزيارة تاع ميركل. انا chaque fois راني في هومبورغ نروح عند شير خويا c'est un frangin في هومبورغ. هومبورغ جاية في الالمان. Oui نهار اللي راح سلال قال لهم تالبوا حتى les clandestins اللي في هومبورغ، قال لهم حبسوا لهم les papiers تاعهم وزيفطوهم للبلاد. راهم زيفطوا قريب 300 Algériens زيفطوها من الالمان، وهما راهم يسرقوا في البلاد وخلاو البلاد وهاد الزيارة تاع ميركل ماناش قابلينها، كحنا عايشين هنا ماناش قابلينها. والسلام عليكم الشعب الجزائري، كونكم مو شوية، واحد راه يحشم باش يقول شوية انا algérien، والله غير يحشم، واحد mort-vivant ما على بالناش كاع وين راه. الضربة تاع الكوليرا جا هنا في فرنسا، هرب في سويسرا، هرب سويسرا، ماشي غير هو هذا الرئيس يهرب. Après جا هنا les Invalides، وانتوما طفرت فيكم، قعدوا في المرض الكوليرا والفلوس تاعكم كاع داوها. والله يا الشعب الجزائري والله راكم danger. حنا رانا نحكوا هنا، رانا على خاطرك، وغدوه نحكي في البلاد باش تفهموا مليح، parce que الناس يشوفوا يديروا les commentaires كي اليوم كي العادة. راه جاي رشيد اللي يمثلنا غدوه يكون في البلاد ان شاء الله. ان شاء الله نحكوا هنا ونحكوا في البلاد ونحكوا وين يحبوا. الى فوتوهم في المحكمة الدولية نروحوا تما ثاني المحكمة الدولية. السلام عليكم، الله يحفظك يا رشيد. واسمح لي حاجة، وان شاء الله j'espère يكون كاش journaliste حر يعني، لا عاد ان شاء الله ما تجيش لا عاد جات يبوزي لها la question على ولد عباس، يقولها لا صح قرا معاها، لا كاش ما كان journaliste حر كيف تروح دير conférence هذيك يقولها على ولد عباس، يبوزي لها est-ce que صح. قرا معاها في non، قال الالمان. هضر البارح ولد عباس، قال معليش، لا لا، j'espère ان شاء الله يكون كان journaliste قال لك كنت حر. يضحك. هكذا يقولها، معليش هذه. يعطيك الصحه، بارك الله فيك. سي عمر، السلام عليكم، azul، ça va شويه؟ azul fellawen، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله، اللي يهديك. راكم كما تشوفوا، اليوم رانا هنايا هذا l'ambassade تاع الالمان، voilà، باش نقولوا هذه اللي ت représenter الالمان هذه، يعني بركات، يعني بركات، يعني هما يجوا اصلا باش يحوسوا les accords اللي يديروهم ما بين l'Algérie باش يقبلوا لهم ال candidat هذا تاع فخامته. تاع الكادر. الكادر. voilà، حنا ثاني عندنا كادر تاعو. exactement. كل واحد عنده كادر تاعو. راه معانا، راه في طريق، راه معانا، راه معانا دوكا، راه معانا. لازم دوكا هذو اللي راهم ظن يغنوا الديمقراطية ويغنون يحوسوا الحريه، السلام عليكم، يحوسوا الحرية ويحوسوا الدول الافريقية تقدم وهكا، وهما la preuve راهم هما اللي راهم يعني يعاونوا في السراقه والمافيا و voilà. وعليكم السلام. c'est pour ça اليوم رانا هنايا، يعني باش نقولوا لهم خلونا من اللعب هذا اللي راكم تلعبوا فيه، c'est-à-dire parce que هذا السيد راه الله يرحمه، كيفاه خلوه يرتاح. اذا مات الله يرحمه، اذا مازال ما ماتش خلوه يريح. c'est fini، ça fait combien de temps؟ ça fait 20 ans تاع عنده ال pouvoir، ما دار l'Algérie والو. يعني 20 سنة الحراقه يموتوا، 20 سنة السرقه، 20 سنه، يعني الجزائر راهي في كارثه. voilà، في كارثه. واش راح نقولوا؟ نقولوا حسبنا الله ونعم الوكيل. احشموا على ارواحكم، احشموا على ارواحكم، درناكم ولاد فاميليا، احشموا على ارواحكم وبارك الله. ماهوش فاميليا، ماهوش ولاد فاميليا. احنا نخاطبوهم بالتعابير هذا، بالك يحشموا على ارواحهم. يحشموش، العهده خمسة بيحشموا هذا الناس. هذوك كعم بالك باعوا ارواحهم برواحهم هذوك. يعطيك الصحة خويا، الله يسلمك. voilà، ندير واحد ال message. المعارضة هذه اللي راهي تمسخر ب 40 مليون جزائري، شوفوا باه تفهموا مليح، في اي ديمقراطية على بالكم باه واحد يربح انتخابات لازم يكون عنده مترشح واحد برك، ماشي 100. شوفوا la mafia تاع 40 سراق، la mafia تاع 40 سراق عندها كادر مترشح، اسمعوا مليح، ها كادر داروا مترشح، تفاهموا عليه. هذه la mafia اللي رانا نطيحوا بها، بصح هما عندهم الفكره، هما تفاهموا على واحد برك سراق، بصح تفاهموا عليه. وهذه المعارضة اللي راهي تهف في الشعب الجزائري، اللي راهي دير روحها باللي ماهيش باغية دير مترشح واحد، هذه راهي تغلط في الشعب الجزائري كامل. راكم تسمعوا ولا لا؟ cette fausse opposition راهي مع النظام، هذه المعارضة راهي مع النظام وراهي متفاهمه معاه باه ما ديرش مترشح واحد باه هذه la mafia تربح. فهمتوني ولا لا؟ لازم نكشفوها ثاني هذه المعارضه. يا الشعب الجزائري، يا الشبيبة الجزائريه، ردوا بالكم من هذه المعارضة اللي المجاهد راه يدير لها الاشهار. راكم تسمعوا ال journal تاع la mafia، المجاهد راه يدير la publicité هذه المعارضة باه ما ديش مترشح واحد. ردوا بالكم بها. لازم ان شاء الله نديروا مترشح واحد باه نغلبوا هذا المترشح تاع la mafia. راكم تشوفوا ولا لا؟ على بالكم في العالم كامل لو كان نقولوا الناس باللي la mafia عندها مترشح اللي عنده كادر وما نربحوش ما يامنوش. لازم نربحو parce que c'est facile باه نغلبوا واحد كادر، هذا راه بيت هذا، فهمتوني ولا لا؟ ربي يرحمه. وهذه المعارضة ماهيش باغية باللي نربحو، راهي باغية باللي المافيا تبقى في الكرسي. ردوا بالكم منها. لازم نتفاهموا على مترشح واحد برك وانا نوخر ونساندو ونعاونو dans tous les domaines، في المال، في la logistique، في الاعلام، في كل شيء، نعاونوه باه يربح، باه نغلبوا هذه la mafia ان شاء الله. voilà، هذه هي الرسالة تاع اليوم. لازم نديروا مترشح واحد باه نغلبوا هذه la mafia. ووجدوا الكارطه تاع ال vote، وجدوها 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 بين الاول اكتوبر حتى ال 31 اكتوبر باه ندوها في رحبه اليد في اليد في افريل 2019 ان شاء الله. voilà، هذه هي الرسالة تاعي تاع اليوم. سي ناصر، السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ عسلامة، ça va الحمد لله. يعطيك الصحة. هلا، واش رايك هذه زيارة تاع ميركل في البلاد غدوة ان شاء الله؟ j'espère كي تروح، j'espère تفضح اسمه كيما عام اللي فات، تفضح اسمه الرئيس هذا. هضر بالقبايليه الناصر باش يفهموا القبايل ثاني. خليه يخلص، خليه يخلص. Azul fellawen. voilà، هضرنا على اللغة اللي بغيتها، هيا. Azul fellawen، السلام عليكم. Voilà ازكى ميركل تروح الجزائر ان شاء الله يا ربي تفضح فين ونثاكي le dictateur كاسكي خمس un beau cadre خير كنا. خير تاعهم الكادر تاعنا. خير تاعهم هذا شباب الورق تاعو ماشي ورق تاع الكارت. حنا يشد وحده الكادر تاعنا. Voilà. يا بلا ما تشدوه. Voilà ما عندوش. Normal هذاك نمشوا هذاك نمشوا. هذا عنده les pieds باش يوقف. Bon voilà ان شاء الله يا ربي ميركل هذه تفضحهم كما خطره اللي فاتت. ها ما كان هذا واش نتمنى. هذه ما واسمه مجلس المحاسبة اللي حاسبت واسمه الرئيس هذا الديكتاتوري عام 1983. Voilà بالدليل، احنا ديما نهضروا بالدليل، احنا عمرنا ما نتهموا واحد بلا دليل. ونعلن الحرب، حرب بدون وجه على الديكتاتور هذا. على بالكم ديكتاتوري، شوفوا واش داروا فيا هذا la mafia تاع 40 سراق. راكم عاقلين ولا لا؟ 6 اكتوبر 2017 هذه ديكتاتوريه، فهمتوني ولا لا؟ هذه ديكتاتوريه تستعمل العنف، ما تعاودش ال passeport، ما تعاودش ال permis، هذه ديكتاتوريه. وهذا هو الغونالدو تاع la mafia، هذا هو الغونالدو تاع la mafia، ولازم هذا غونالدو تاع la mafia نطيحوه بالطريقة السلمية، قانونية، حضارية وديمقراطيه. وعلى بالكم باللي ريال دو مدريد بلا رونالدو ما كاش ريال دو مدريد، وهذه la mafia بلا رونالدو تاعها ما كاش la mafia. Voilà راكم تشوفوا بعينيكم. ميركل غدوه تهضر على الكادر، هي تهضر مع الكادر تاعها هنايا. Voilà كيف كيف كارثة هذا البلاد، كارثة. هذه la mafia بغات تستعمرنا وحنايا ما نقبلوش هذا استعمار. غيلاس. سي غيلاس، السلام عليكم. الزول واش راك؟ سي رشيد، vous allez bien؟ Ça va؟ الحمد لله، الله يهنيك خويا، يعطيك الصحة. Alors, vous pensez quoi de la visite Personnellement, vous savez très bien que nous, en général, on est contre toutes les visites de tous les chefs d'État qui sont enfin, officielles, ou du moins prétendues officielles, puisque pour moi, c'est plutôt une invitation pour légitimer leur action qui vont suivre après. Mais il faut se demander pourquoi, en fait, Angela Merkel va en Algérie, c'est pour des raisons économiques, avant tout. Oui. Pour des raisons économiques. Et forcément, elle va pour sauvegarder leurs intérêts, en fait. Ils vont uniquement. Donc, je pense que c'est pour légitimer en quelque sorte le cinquième mandat qu'ils sont en train de préparer. Donc, ils sont en train de faire croire qu'ils sont soutenus par une pseudo-élite extérieure politique. Mais alors que c'est faux, c'est juste pour essayer en fait de donner un peu de crédibilité à leur tentative de sabotage démocratique tout simplement, parce qu'ils veulent pas laisser les élections se dérouler normalement. Donc ils essayent par tous les moyens de faire croire aux gens qu'ils sont soutenus par des politiques extérieures, etc. D'où la visite de Madame Merkel en Algérie. Elle y va pour ses intérêts, hein, évident. Je veux dire, je pense qu'elle y va pas pour les intérêts des Algériens. Elle va pour la pérennité et la sauvegarde de ses intérêts, puisque je crois que ils dépensent quand même pas mal d'argent là-bas, donc voilà. Puis ça en dit long sur la suite après. Il ne faut pas oublier qu'en 2012, l'Algérie, ce dictateur a signé l'achat de 980 chars mobiles contre الشعب الجزائري، ضد الشعب الجزائري اللي كان يخطر ماشي على الحدود. C'est des chars qui sont utilisés dans les voies urbaines en fait, c'est pour mater la répression. Enfin, c'est tout simplement. Et c'est des véhicules qui sont utilisés par des groupes de manifestations en fait. Donc c'est contre les manifestations. Dans les villes. Voilà, donc c'est des véhicules spécialement pour réprimer la population, effectivement. Oui. C'est pas fait. ماشي هذو اللي chars يشراوهم في 2012. ماشي باه يحموا الحدود. C'est pas pour protéger les frontières. C'est des matériaux qu'ils achètent pour les utiliser pendant la répression, oui, bien sûr. كيما 88. Bien sûr. C'est uniquement dans le but de répression. كيما 88. Voilà. Voilà. كارثة والله، دخلنا في العهده تاع الجاهليه، catastrophe. Donc nous, nous sommes contre, tout simplement. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. Voilà, ceux qui veulent s'exprimer تفضلوا. كريمة، السلام عليكم، الزول. السلام، الزول. Ça va شوية؟ لاباس الحمد لله. وعلينا. على واش رايك تشوفي باللي انجيلا ميركل ما شاء الله معروفة في العالم ويحترموها في العالم، راهي رايحة غدوة ان شاء الله يعني دعم مافيا تاع 40 سراق؟ واحد ما يقبلها رشيد، واحد ما يقبلها، parce que دشنوا به الجامع، داوه في العيد، راحوا صلوا صلاة العيد بالكادر، ودوكا تروح تقابلوا رئيسة تجي من الألمان وتقابل كادر. هذه واحد ما يقبلها. و les avocats ثاني يعني راهم يعبدوا فيه. يعبدوا في رئيس بالكادر. راهم يعبدوا فيه. وحنا ثاني نروحوا نعبدوا في الكادر ثاني تاعنا. الله لا يوصلوا. ياه بعيد الشر. Jamais. Catastrophe. الله يوصلوا هو وصحابو. Catastrophe. دوك حنا ما راناش قابلين هذا الشيء. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. Donc اللي بغى يهضر يهضر ما يخافش، راكم تشوفوا الكادر تاعنا يمشي وحده. ما يتكلم على الكادر ثاني. شوفوا normal يا الشعب الجزائري، شفتوا داروا la manif سلمية و يعطيهم الصحة ان شاء الله. بارك الله فيكم ناس ورقله. Donnez, prenez l'exemple تاع ناس ورقله. الناس سلميين ما شاء الله. Bien sûr, bien sûr, الناس 40 ولاية و demandez les aides ورقله يعاونكم رجال. بكري à l'époque قلنا la cause kabyle رجال، اليوم ولا حتى ورقله رجال. ما شاء الله ان شاء الله كاع les والحمد لله. سكان الصحراء ما شاء الله كانوا عين صلاة دروك ورقله ما شاء الله. Exactement. بكري يقولوا قبائل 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 رجال ما شاء الله كاع رجال اليوم. لا الحمد لله. لا يقول رجال au niveau de manif, voilà la mobilisation sur le terrain. Exactement. دوكا ولا الصحراء الله يبارك ما شاء الله، الله يزيد، الله يكمل، الله يقوي. لا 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 يقوي، الله يصفي القلوب. يعطيك الصحة. و يا الشعب الجزائري، انا نهضر au niveau l'Algérie. يا الشعب عباك اليوم رانا درنا فتنة. بكري كاين الناس يعذبوا اصنام. شوف الاصنام اليوم لعبدوا الكادر، هو واحد cadre، deuxième cadre، غدوه نهار الليل كادر، نهار الليل troisième cadre، cinquième mandat cadre. C'est trop, c'est trop. شوف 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 الجهاليه، شوف الجهاليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسب الله من الوكيل، حسب الله من الوكيل، حسب الله من الوكيل، حسب الله من الوكيل. يا ربي يا ربي الله يهديكم، الله يلحقكم بالطريق إن شاء الله. بالحق إن شاء الله. إن شاء الله. Voilà نشوفوا le cadre. على بالكم بري راه هذه الديكتاتورية راه تحت الحماية تاع فرنسا. على هذا الشيء كتاب اللي كتبته درت راكم تشوفوا تاع فرنسا هنايا، parce que راه تحت الحماية فرنسية. وعلى بالكم باللي داروا اتفاقيات في 2016 le 5 اكتوبر 2016 باللي اي مرة واحد يشكي بهذا la mafia هنا في فرنسا ما يديروا له حتى شيء. ها بغاو يقتلوني 6 اكتوبر 2017، تعرفوا واش داروا له؟ مخالفة تاع 127 اورو، كارثة. وهنا رشيد، هنا نهار ضربوك هنا، شي imagine تعرف شتي الدم اللي كان ساح، الدم تاعك اللي ساح، شكون سيقو؟ شكون غسلو؟ La police تاع فرنسا هي اللي سيقت الدم. كارثة. هي اللي سيقت الدم باش ما يقعدش les traces، ما يخلوش les traces. Vite fait la trace, vite fait. C'est pour ça الفيستا مازالت عندي. Mais justement, mais الدم رشيد باش تشوف يعني la police اللي سيقت الدم. Normalement ما دخلهمش ولا حاجة، ماشي هما اللي جاو سيقوا الدم، هما اللي مسحوا trace، même pas un quart d'heure لحقت قطرة تاع دم ما كانت والو. كارثة. ماشي رشيد بكري يجيب لنا الاستقلال تاعنا 62 l'Occident واش يقول لنا؟ حنا رجال. Bonjour madame. Des hommes. Comment allez-vous? Très bien. Oui, non, mais n'hésitez pas, on est là pour manifester devant l'ambassade d'Allemagne concernant la visite de madame Merkel demain en Algérie pour soutenir la mafia algérienne, qu'on appelle la mafia des 40 voleurs. C'est bien triste. Et malheureusement, cette mafia est soutenue par la France. À cause du pétrole. Par votre président, monsieur Macron. Bonne journée à vous, mesdames. مسيو رشيد شحال نقول لك؟ 62 يجيب لنا الاستقلال. L'Occident العام complet يقولوا رجال، رانا رجال. Même القوار يقولوا عندكم النيف. 99 لهنا يقولوا النيف تاعكم برا. شوف شوف évolution des Algériens durant le règne تاع بوتفليقه. شوف 99 قبل كنا رجال ولا حمار اليوم، حمير حمير. شوف l'exemple ياسين محمد الشاب. لا حول ولا قوة. لا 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 لا، اقسم بالله العظيم الشعب جاهل pour moi. اسمح لي انا نقولها، تعرف نقولها، شعب جاهل ولا ما قراش، اسمح لي. ونهضر ونحن نقول لك les imams، وين راهم les imams؟ وين راهم les imams؟ نعذبوا لي الاصنام، سي محمد الاصنام، ولا وقت ال bouddhisme، وقت الفراعنه. Oh c'est trop، c'est trop. Catastrophe. السلام عليكم، Azul. سلام. Moi, j'aimerais bien savoir qui c'est qui va accueillir Madame Merkel. Donc, Alors, officiellement, pour l'instant, c'est un cadre. C'est un cadre. Et Ouyahia, Premier ministre. Ouyahia. Officiellement. Bon, bah, ça nous avance. Hein. Et puis les montages vidéo, bien sûr. Ouais, on est bien avancé. On est bien avancé. Alors, vous pensez quoi de la visite alors؟ واش رايك؟ Moi, la je visite suis à Madame contre. Merkel. Je suis contre parce qu'on n'a pas de président, on n'a pas un dirigeant. Donc je suis contre. Il n'a même pas dit un mot pour le choléra. الناس ماتوا، كلمة ما قالهاش تاع Mais le choléra. personne, personne. Ni Ouyahia, ni dictature تاع Vous avez بوتفليقه ni le والو. préfet qui est parti. Le préfet, c'est ça, الوالي، hein. الوالي تاع Ouais, بليدة، il est oui. parti et ouais, non, non, non. Laissez la porte fermée, qu'ils restent là où ils sont. Moi, je veux rester tranquille. Je veux pas attraper leur maladie et voilà. C'est catastrophique. Catastrophe. C'est malheureux. Eh oui. Voilà. On voit, hein, France 40 ans, 45 ans le Canada, Algérie 80, Tunisie 90, راكم تشوفوا. Voilà. كرسي راهم لاصقين فيه تقول super glue. Ah là, il y a un problème. Un Ah gros. bah oui. كارثة. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. السلام عليكم، Azul. Alors واش رايك، راك تشوف بلي بلادنا وصلنا هذه الدرجة هذه؟ Qu'est-ce que je te dis؟ Eh, on n'a rien compris. Choléra، الناس تموت. ديكتاتوري كلمة ما يقولهاش، بصح غدوة ميركل يديروا لنا montage vidéo يقول باللي شوف شوف. حس كل عيب عيب، c'est malheureux parce que quand même un pays comme l'Algérie on chope le choléra maintenant، c'est honteux. عيب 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 عيب، ما سمعناش même pas في les pays africains، vraiment les pays des petits pays sous-développés، tout ça، ما كانش، ما عندهمش. حنا le choléra اللي là. وما يحشموا ما والو، الناس تموت بالكوليرا ويقول لك عندنا الخمسه normal عاديه. ويقول لك احنا خير من la Suède وخير من نيويورك. شفت ولا لا؟ Catastrophe، catastrophe. ورانا لا. ودوك الحل، شو الحل؟ الحل؟ Et déjà, Madame Merkel, elle devrait avoir honte de rentrer en Algérie. Non. Ça, si, Non, si, non. elle devrait avoir honte Pourquoi de elle y va؟ rentrer en Elle a Algérie. droit. Pourquoi elle, son pays, il est magnifiquement bien représenté, que ce soit Sauf. Financièrement, économiquement, ou voilà. Mais non, moi je Et non, notre pays, là où il y a le pétrole, l'argent, tous les matériaux naturels, etc. Oui. Et c'est un débat، حوار مفتوح ها. Non, mais c'est pas ça. C'est que Madame Merkel, moi, c'est une dame qui est très forte. Elle est connue. Hein. C'est son pays. On voit pendant la crise et tout ça. C'est le تعرف تسير البلاد. Voilà, exactement. C'est une dame qui est très très forte, hein. Avant, on disait Premier ministre, je crois, dans le Dame de fer. Dame de fer, Qui va exactement. Thatcher, t'as Voilà. anglais. Ah bah, elle, c'est encore pire, hein. Mais elle y va pour ses intérêts. Elle s'en fout qu'elle parle. Là, on a des hommes de pierre, de cadre. Voilà, Cadre, même pas la pierre. Elle s'en fout que ce soit un cadre. De bois, les hommes de bois. Elle s'en fout. كارثة. Elle s'en fout. Elle y va pour ses intérêts et pour l'intérêt de son pays. C'est des gens qui font évoluer leur pays et puis voilà, qui travaillent pour l'intérêt de leur pays, hein. C'est pas comme حنا, vas-y, hein, شكارة. Malheureusement. Mais bon. Ça y est, Mais Rachid, bon. j'ai Avec Sarah. rencontré un jeune homme qui était à l'USMA. C'est une grande équipe de football. Et là, le pauvre, il est venu dans un Zodiac, hein. Il a tout laissé tomber. Il m'a dit, على جال الرشوة. Donc voilà, c'est malheureux. Il avait 18 ans, là, il a 19 ans. Ça fait 3 mois qu'il est ici. C'est vraiment malheureux. Pourquoi؟ يعني على جال cadre. Les jeunes تاعنا مساكين راهم يموتوا. Parce qu'il n'y a personne pour diriger, personne pour faire évoluer le pays, la jeunesse, la santé, tout ce qui s'ensuit. Franchement, moi, j'en veux pas à Madame Merkel. J'en veux à personne. Tout étranger, j'en veux pas. J'en veux à personne. Mais vous savez, le symbole. Mais le problème, il est dans nous et entre nous. Tout le monde vit avec la corruption, Rachid. Tant qu'il y a la corruption, moi je m'en fous que ce soit qu'il y ait un président, qu'il y ait un ministre, qu'il y a. Mais je m'en fous, mais الشعب du plus petit au plus grand, c'est des corrompus. Arrêtez de vivre avec ça. المعرفة, oui, j'ai de la connaissance, oui, je vais voir un tel, je vais lui donner un paquet, je vais lui donner un billet, je vais lui donner ce, ça. Et tout le monde vit avec ça. Et tant qu'il y a ça, والله, tu ramènes le meilleur président du monde, le plus honnête du monde, والله, il fera rien du tout. وخلوا البلاد كيما هاي. Mais non, mais il faut واش لازم نديروا؟ Il faut soigner les choses. Il faut commencer à partir de la racine. La racine, c'est qui? C'est le peuple. Il faut qu'il يعرفوا باللي lui, il travaille à la mairie. J'ai pas besoin de lui donner un billet pour qu'il. بصح هذا الديكتاتور يقلب كاع الشعب سراق، هذا هو المشكل. Oui, justement. ما كانوش هكذا les Algériens بكري. يا رشيد، ما كانوش هكذا، عمرنا ما كنا هكذا، كنا نسمعوا الحوايج هذو يقول ديرها. Moi, je suis pas contre le, mais on entendait ça dans les pays voisins de l'Algérie. Oui, c'est des corrompus. Voilà, ils donnent un billet pour. خلينا، mais درك ولات عندنا حنا n'importe qui, tu es obligé de faire un papier à la mairie, tu es obligé de donner un billet. Mais pourquoi je te donne un billet, mon grand? T'es payé pour me faire ce billet là et tout le monde dans la صح، في وقت بومدين pourtant ديكتاتوري، بصح ما كناش نسمعوا بلي يسرق. Parce que على بالو باللي يسرق ولا يرشي، على بالو باللي يديها. دركا vas-y, tout le monde. صح، هذا هردها كاع البلاد هذه مع la mafia تاعو. وزير الطاقه سراق، وتقدور تاع سوناتراك سراق، هو سراق، يعني رانا معمرين سراقين في هذه البلاد هذه، الحكومه هذه. Protège-moi, je te protège et puis c'est tout, voilà. Catastrophe. Exactement. Message compris, merci beaucoup، بارك الله فيكم، voilà. بوسريقه، بوسريقه، c'est pas بوتفليقه. C'est un président voleur. Voleur، سراق الشعب الجزائري. بالدليل، احنا بالدليل، بالدليل، حنايا كي نهضروا حاجه بالدليل، avec des preuves. هذا هو القرار كما قلت لكم تاع المجلس محاسبة تاع الجزائر، 8 اوت 1983. C'est une décision de la Cour des comptes algérienne du 8 août 1983 qui a démontré avec des preuves que le président, ex-ministre des Affaires étrangères, M. Abdelaziz Bouteflika, a volé 6 milliards de centimes à l'Algérie entre 1966 et 1978 lorsqu'il était ministre des Affaires étrangères. Voilà, vous voyez bien El Moudjahid, le 9 août 1983, la décision du 8 août 1983. يخلص يعذب، في الاسلام نقولوا او تعذب او يخلص tout ce qu'il a fait du mal. الشعب حقر الناس، حقر les handicapés، حقر الناس ولادهم راح ما ولاش jusqu'à maintenant، حقر كاع la jeunesse de 62 jusqu'à la génération perdue، حقر كاع الناس، حرقوا من البحر جاو l'Europe، حقر كاع الناس كبار، les قاريين، les médecins. ارواحوا، مرحبا بكم، ارواحوا، ما تحشموش. Venez, venez, venez، مرحبا بكم، venez. Monsieur رشيد là il sera payé. في الاسلام نقولوا راه بيخلص في الدنيا قبل الاخره، مازال عنده عقاب شديد مع ربي سبحانه وتعالى، عنده عقاب شديد حق سيدنا محمد. والله الريحه المسك ما يسمعهاش في قبره. ما قابليش ما يكلش. والله ما يسمعهاش، à condition يتوب في الدنيا قبل الاخره، يتوب، يدير conférence officielle، يخرج الشعب: سرقت سمحوا لي، قتلت سمحوا لي، دراهم خدموا لي، يكون راجل مع ربي، يصفي الدنيا قبل الاخره. اليوم راه يعذب وحق سيدنا محمد، راه يخلص في الدنيا في الاخره، والمسك قبر ما يشبهاش. يعني نقرا في les commentaires تاع les Algériens مساكن اللي ما بغوش يامنوا باللي الرئيس تاعنا سراق الرسمي. ماشي امريكان قالتها، ماشي فرنسا قالتها، ماشي سويسرا قالتها، المجلس محاسبة تاع الجمهورية الجزائرية اللي قالتها ودارت قرار. راكم تسمعوا ولا لا؟ قرار جزائري، وهذا القرار خرج في المجاهد، الجريدة تاع la mafia تاع 40 سراق، le 9 اوت 1983. واللي ما عجبوش الحال يروح يشوف المجلس محاسبه جزائري. رشيد، رشيد، اللي ما يامنش شكون؟ هذوك الشياتين تاع اللي سرقوا معاهم، هذوك اللي سرقوا معاهم هما ماشي. لا لا عمي محمد، لا، كي نقولوا السراقين المسؤولين، هم كاين السراقين الصغار اللي ياكلوا les miettes هذاك، هذوك اللي يعطوا لهم هكذا. La preuve، اللي راهم نشوفوهم déjà يعايروا كاع يتاك، هما اللي يهضروا من الجزائريين الاحرار اللي تاع الصح، على بالهم شكون السراق، على بالهم بوتفليقه سراق، على بالهم باللي بالدليل، لازم حنا ديما بالدليل، on parle toujours avec des preuves. Mais رشيد، même مسؤولين، même ما كاش دليل، انا نشوفوا هنا واش عندهم. رشيد، انا نشوفوا. باه نشوفوا وتقدروا le voleur يخدم مع هذا السراق. Voilà السراقين. وزيد رشيد كاين حاجة اخرى ثاني، même السراقين هذوك الصغار هم سرقوا، هربوا لهنا، هربوا دراهم، هربوا ولادهم، بصح خلاوهم فرنسا حتى داروا دراهم كاع في les comptes تاعهم وغلقوا عليهم. فهمت رشيد؟ خلاوهم حتى داروا دراهم في les comptes وغلقوا عليهم. واش قالوا لهم؟ قالوا لهم جيبوا لنا من جبتوا دراهم هذو. فهمت؟ صافي دراهم هذوك même هذوك السراقين اللي حطوهم في les comptes تاعهم داوهم لهم وما قدروا يديروا والو. هذه هي. كيما نقولوا الجزائريين الاحرار على بالهم باللي شكون السراق وشكون الراجل كيما نقولوا. ولا هذوك اللي راهم يهضروا كاع الشياتين هذوك باينين راهم يدوا les miettes. خايفين الشياتين هذوك. بزاف بصح هذوك هما راهم يدوا les miettes. حنا ما قابلينش، ما قابلين لا بوتفليقه، ما قابلين لا ميت. ما كاش بوتفليقه. تروح عند بوتفليقه راه ميت في البلاد، ولات قيمة تاع 40 مليون جزائري، مليون ونص شهيد، دايرينهم يلعبوا عليهم. والله ولينا نحشموا باش نقولوا احنا des Algériens، والله نحشموا باش نقولوا احنا les Algériens. لازم 40 مليون، لازم لكم انتم الشعب تحركوا. احنا رانا هنا في الخارج. يتحركوا في الانتخابات ان شاء الله افريل 2019 ان شاء الله. لازم تبوجوا شوية، احنا رانا هنا رانا نبوجوا، احنا ماناش قابلين هذا الظلم هذا، ماناش قابلين. الحمد لله حاجة ما تخصنا. Voilà راكم تشوفوا حنايا قانونيين، ها شوفوا les Algériens، même les Algériens la sécurité. السلام عليكم الزول يا ودي، والله بارك الله فيكم. الله يعاونكم. Ça fait plaisir. ها راكم تشوفوا les Algériens يخدموا هنايا، c'est des travailleurs. Voilà ماشي يسرقوا كيما هذا السراق الكبير هذا اللي راه يخدم مع السراقين كيما ولد قدور في سوناتراك سراق رسمي، كيما قيتوني وزير الطاقة سراق رسمي. على بالكم باللي كاع هذو الناس كشفتهم العدالة الجزائرية وما زالوا يسرقوا مع الرئيس وما زالوا يسرقوا في الوزارة الطاقة كيما ولد قدور وقيتوني. كارثة كارثه. والله يا مسيو رشيد انا ما فهمتش، حق ربي ما فهمتش. هذا handicapé، هذا intelligent، هذا مهبول، والله ما فهمت. شوف شوف شوف، لا حول، والله ما فهمتش. او فرحان او فرحان، شحال حط لك؟ شحال؟ 500، 400، شحال عطاو لك؟ ورا la dignité تاعك؟ ورا حطوط تاعك؟ ورا الحق تاعك؟ La dignité تاع fierté وين راهي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف شوف الشياتي، شوف شوف. سي رشيد. Quelle honte, catastrophe. Mais ça c'est le système qui a transformé. يا ربي يا ربي، والله يهدي ليش والله. اللي ما عندوش دراهم يدير هاك parce que لا غالب. Mais رانا رايحين، mais رانا رايحين، c'est grave. رانا 2018 مازال رانا نديرو هكذا. هذو تاع الالمان هذو. شوف شوف، لا اله الا الله. شوف واش قال لك دوري par rapport قدور، قال لك قدور المدير تاع سوناتراك اللي سرق 10000 مليار سنتيم. بارك الله. كيما الرئيس تاعو. شوف statistique statistique découverte production de pétrole brut dans le monde entier entre bon, la période 1900 jusqu'à 2017. Découverte. Lissage. Voilà. هاو statistique officielle. هذا en vert, qu'est-ce qu'ils ont découvert؟ En pointillé, estimation. La production mondiale. شوف اليوم رانا وتقول لك البترول يطلع، انا la faillite totale. شوف on est là, nous on est là. شوف la production mondiale, la demande، شوف la demande impossible par rapport à la production. J'ai compris. انا faillite, en faillite. Oh, estimation. Les découvertes baissent et les estimations baissent aussi. Ok, très bien. يعطيك الصحة. Voilà. Pour continuer ce qu'il a dit, le frère Sofiane, là, c'est, vous savez, l'affaire à la cocaïne là, nous a révélé beaucoup de choses sur le. كلمة ما قالهاش هذا الديكتاتوري. D'ailleurs, l'affaire complicité manifeste. 701 kilos de cocaïne, on n'entend plus parler. Ça se voit que ça fait partie. Pablo Escobar, جزائري. Ouais, justement, je voulais en venir là. Ça prouve qu'en fait, ils ont une politique un peu à la méthode des cartels mexicains, un petit peu, etc. Donc, quand la corruption elle ne marche pas, ils utilisent la force. Bah, tout simplement, ça a été prouvé avec vous et par de nombreuses agressions des citoyens algériens qui contestent, etc. Et ils fonctionnent comme un cartel. Le gouvernement algérien, c'est une mafia, c'est un cartel qui contrôle un pays. C'est pas juste un cartel qui contrôle un secteur où il y a de la drogue. Il contrôle un pays avec une population, des ressources, etc. Et ce cartel, il a des relations à travers le monde entier. Donc la façon de détruire, C'est de couper la tête du serpent, c'est-à-dire le premier. Voilà, c'est Bouteflika, il faut. Comment on dit chez nous? C'est-à-dire il faut lui exploser la tête. Pacifiquement. Bah, évidemment, bien sûr. Voilà. Mais il faut vraiment faire Et en sorte démocratiquement. que, en fait, c'est lui qui est à l'origine de toutes les problématiques puisqu'il est. C'est le pilier du système. Évidemment, puisqu'il il connaît les rouages du système, c'est Rachid. Il était à l'époque de Boumediene, etc. Donc, من 66 il était ويسرى. Quand le pétrole il a été nationalisé, c'est-à-dire il était là quand ils ont Nationalisé, découvert le pétrole, il était là quand ils ont commencé à le commercialiser, il était là. Ensuite, quand ils ont buté Boumediene, ils ont transféré les finances du pétrole, ils les ont transférés à qui? À des mafieux, à des gens malhonnêtes. Il était là. Donc il est à l'origine de tout. Donc le gouvernement algérien, c'est comme un cartel, c'est une mafia. Et regardez comment la DEA, le FBI, la CIA démantèlent ces groupes. Donc c'est un travail de longue haleine, comme vous faites, Comme nous faisons. Comme nous faisons tous. C'est un travail de longue haleine et si tout le monde ne s'y met pas, ça va continuer à gangréner la société algérienne. C'est aussi simple que ça. Il y a un Je texte. suis désolé de faire cette Non, je vous parabole en aussi prie, mais c'est ironique, important, c'est important. mais c'est la réalité, hein. Il y a un texte. Voilà. Voilà. Moi je pense que Alors, نجاوب هذو الناس راهم يقولوا علاه راك تهضر في فرنسا. انا قلت لكم نهضر partout. انايا غدوه تسيبوني في Alger. انا نجاوب الانوار، سي انوار، انا نهضر partout، انا ما نخافش، انا نخاف من ربي سبحانه برك. غدوه ان شاء الله سيبوني في الجزائر العاصمه ونهضر كيف كيف هضره وحده. هذه la mafia اللي ما بغاش تعاود لي ال passeport، هذه المافيا اللي ما بغاش تعاود لي ال permis، هذه المافيا اللي راهي تخلي مصطفى قيدوني سراق وزير الطاقه، هذه المافيا اللي تخلي ولد قدور مدير سوناتراك سراق اللي سرق 10,000 مليار سنتيم، اللي خداع الجيش ومازال يحكم. تعرفوا علاه مازال يحكموا هذو الناس؟ Parce que السراق الكبير راه هنا، راه هنايا بس 66 وراه يسرق في الدراهم تاع الشعب الجزائري. Voilà, je fais juste un aparté pour ceux qui ont pas suivi. Nous sommes ici pour manifester contre la visite demain de Madame Angela Merkel en Algérie pour soutenir la mafia des 40 voleurs qui se trouve en Algérie aujourd'hui, parce que cette mafia veut présenter le président algérien Bouteflika, qui est un dictateur et un voleur international, pour un cinquième mandat. Et c'est la raison pour laquelle nous manifestons contre ce candidat, pas pour l'interdire d'être candidat, mais pour révéler au monde entier que c'est un dictateur qui prive les citoyens والو. ما عندوش مانيش عارف les principes ولا ما روح كاش، وطنيه ما ولا كاش، ما كاش والو، ما كاش لا روح وطنيه لا principe. والو. والو. يعني رانا كيما L'essentiel comme يجيب des animaux ولا كيفاه؟ كثر. هكاك نشوفوا الحقره بعينينا وما نديروا والو. هكا. On voit l'injustice devant nos yeux et on réagit pas. الشعب ساكت. ما يديروا والو. خاف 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 روحه. كل واحد يقول لك راسي راسي. C'est malheureux. C'est malheureux. Voilà, comme تشوفوا cadre. Voilà, 40 مليون جزائريين يستاهلوا كادر ما يولي رئيس وديكتاتوري عيناني والشعب ساكت normal. Donc نعاود لكم ها، انا ça me dérange pas يولي candidat، بصح نكشفوه في العالم كامل parce que ولكن من حقنا باه نكشفوه بالدليل بالدليل باللي هذا ديكتاتوري هذا.